بسم الله الرحمن الرحيم. غنشوفو في هاد الحصة لو سيركوي ار ال سي. دونك عندنا السيركوي هو هذا تيتكون من لا ريزيستانس دو بروتيكسيون. عندنا جينيراتور ايديال دو طونسيون، عندنا كوندونساتور. دونك اول حاجه غنديرو في لا بوزيسيون 1. دونك فاش غنديرو في لا بوزيسيون 1 غتتم لا شارج ديال الكوندونساتور. لاحظوا دونك لا شارج ديال الكوندونساتور، دونك غيبدا يتشارجا الكوندونساتور. Donc on charge le condensateur, on place le condensateur qui me fait commetteur qui doit donc jusqu'à le condensateur doit charger totalement. إذا فاش غيوصل 5 لاحظوا U C غادا تتزاد، دونك هذا هو لونطري ولتحت لا ماس. إذا هنا تنقيسو U C، دونك كيما تتشوفوا U C غادا تتزاد و U غادا تتنقص. دونك الاخرى غتبقى غادا تتوصل 5 فولت والاخرى غتبقى غادا تتوصل ل 0 يو. دونك لاحظوا اي تتنقص و يو سي تتزاد. دونك فاش غيتشارجا كومبليتمون الكوندونساتور، دونك لاحظوا كاين ريجيم ترانزيتوار و ريجيم بيرمانون. Nous remplacer l'interrupteur à la position 2. On bascule le commutateur ou l'interrupteur à la position 2. Donc on dirait 2. ونشوفوا واش غيطرا. دونك فاش غنديرو في 2 نو غنديرو في لا بوزيسيون 2. وقبل ما نديرو في 2 غنكتب الكونديسيون انيسيال ديال لا بوزيسيون 2. اذا لا كونديسيون انيسيال اسي، دونك نتوما ما تكتبوهاش غير باش نشرح. اذا الكونديسيون انيسيال ديال لا بوزيسيون 2. اذا اين فوا غنديرو في 2 راه ايسي راه وصل ل او، وصل ل او عندنا تقريبا هي 5. اذا ا تي ايغال 0 حيت غيتشارجا توتالمون. يو سي ايت ايغال يو سي ديال 0 ايت ايغال او. ومن بعد فاش غنديرو في او في 2 اي اللي غتمر في لانستون تي ايغال 0 عندنا لا بوبين غالونتي ليطابليسمون دي كورون. اذا اي اللي ماره في لانستون تي ايغال 0 راه ما غتمرش، دونك اي اللي ماره هي 0. دونك ا تي ايغال ا 0 حيت لا بوبين غالونتي ليطابليسمون دي كورون. هادشي ديجا شفناه في ار ال. اذا اي ديال 0 ايت ايغال 0. دونك هادو هما لا كونديسيون انيسيال في لا بوزيسيون 2. ومن بعد دونك انا غنديرو في لا بوزيسيون 2. اذا فاش غنديرو في لا بوزيسيون 2 دونك شفنا دونك غنديرو في لا بوزيسيون 2. لاحظوا الشكل كيفاش غيولي. دونك غيولي عندنا الشكل سينيسويدال. وفي هاد السيركوي اللي عندنا هنايا عندنا ال وعندنا سي، ولكن ار لا ريزيستانس انترن ولا ريزيستانس ما عندناش. اذا هاد السيركوي تيتسمى ال سي. دونك هاد السيركوي لان ما عندناش ار، لا ريزيستانس انترن لا غروند ريزيستانس. لاحظوا هنا بالنسبه للحاله الاولى فيغور 1 دونك ار توتال ايت ايغال ار بلس ار ايت ايغال 0. اذا عندنا في هاد الحاله ار كبيره غروند ار ايت ايغال 0 اي بوتيت ار ايت ايغال 0. دونك كاع لي ريزيستانس ايت ايغال 0. اذا عندنا السيركوي تيتسمى سيركوي ال سي. دونك تكتبوا هنا سيركوي ال سي. دونك بالنسبه للسيركوي ال سي الشكل اللي خرج لينا هو هذا. دونك من هنا لهنا تيتسمى ترمزوا ليه بالتي 0 وتيتسمى. دونك الشكل عباره عن فورم سينيسويدال اي بيريوديك. اذا هاد تي 0 تتسمى، دونك تي 0 تتسمى بيريود بروبر. بيريود بروبر. دونك هاد الريجيم تيتسمى ريجيم بيريوديك. دونك الريجيم تيتسمى ريجيم بيريوديك. دونك غنمشيو غنبدلو ار. دونك ار غنديرو فيها 2. اذا غنزيد في لا فالور دو ار وغنعاود تاني نشارجي الكوندونساتور وغنديرو في لا بوزيسيون. دونك غيبدا يتشارجا تاني الكوندونساتور. اذا فاش دونك غيبدا يتشارجا. اذا لا شارج دو كوندونساتور اذا هو وصل 5.
من بعد غنديرو في لا بوزيسيون 2 وقبل ما نديرو دونك لاحظوا لا ريزيستونس غنديرها في 2 وغنشوفوا واش غيطرا من بعد. دونك غيعطيني هاد الشكل. اذا غنديرو في لا بوزيسيون 2 دونك الشكل هو هذا. لاحظوا دونك هنا لامبليتود غادي تينقص لامبليتود دونك هنا تطرا لامورتيسمون يعني ان l'amplitude diminue avec le temps. هنا l'amplitude ne diminue pas avec le temps. donc نفس l'amplitude اللي هنا هو نفسه اللي هنا. اذا هنا non amorti يعني غادي تينقص l'amplitude. دونك هذا الريجيم تيتسمى ريجيم pseudo périodique. دونك هنا نكتبو pseudo هنا pseudo périodique. اذا لامبليتود غادي وتينقص والسبب هي لا ريزيستانس. اذا اون فوا زدنا في لا ريزيستانس دونك هاد السيركوي عندنا سيركوي ار ال سي. دونك هنا قبيله كانت ار ايكال 0 دونك سمينا ال سي و ار الاخرى حتى هي 0 ديال لا بوبين. دونك هنا بالنسبه لهنايا راه ار كبيره و ار صغيره ايكال 0 بالنسبه للشكل الاول. اما بالنسبه لهذا الشكل فاش تكون عندنا ار دونك عندنا لا ريزيستانس. اذا لي دو ريزيستانس عندنا هنا دو. اذا هذا السيركوي تيتسمى ار ال سي. اذا هنا غنسميه سيركوي ار ال سي. دونك اون فوا عندنا ار كبيره ولا ار صغيره راه السيركوي تيتسمى ار ال سي. ما عندنا لا ار كبيره لا ار صغيره راه السيركوي تيتسمى ال سي. دونك هنا اما بجوج تيخالفوا زيرو ولا وحده على الاقل تتخالف زيرو. اذا هنا لامبليتود افيك لامبليتود ديميني افيك لو طون. اذا هنا عندنا عندنا الريجيم بسودو بيريود و اونتر دو ماكسيموم تنرمزوا ليه بالتي والتي تيتسمى البيريود بروبر ماشي بيريود بروبر باردون تيتسمى بيريود او بسودو بيريود باردون. اذا تيتسمى بسودو دونك نعاود نكتبها. دونك تيتسمى بسودو بيريود. دونك تي تتسمى بسودو بيريود دونك غنمشي ليطا لفيغور 3. دونك فيغور 3 هو هذا. دونك عندنا لا ريزيستانس 100. دونك تنبدل غير الريزيستانس تنشوف اش غيطرا. دونك غنعاود ثاني نشارجي الكوندونساتور وغنشوف اش. دونك الكوندونساتور ها وصل ل او. من بعد غنديرو في لا بوزيسيون لاحظوا هنا وصل ل او. اذا غنديرو في لا بوزيسيون دابا غنزيد في لا ريزيستانس غنديرها 100. دونك غنكبر في لا ريزيستانس دونك غنديرها 100. ومن بعد غنشوف اش غيطرا بالضبط. غنديرها في لا بوزيسيون 2. لاحظوا دونك ما غيعطينيش لي زوسيلاسيون. اذا هذا الريجيم هو هذا. دونك هذا الريجيم تيتسمى دونك هذا الريجيم تيتسمى ابيريوديك. دونك من بعد غنكتبو هنايا غنكتبو معايا هنا. دونك هاد الريجيم تيتسمى ابيريوديك. دونك هاد السيركوي تيتسمى ار ال سي تا هو لان كاينه ار ولكن ار برون دي فالور غروند. اذا هنا سيركوي ار ال سي. دونك في حاله سيركوي ار ال سي. دونك غنبداو من الاول غنكتبوها هنايا. غتكتبوا معايا دابا غتكتبوا معايا. دونك لوريجين هنا ماشي نكتب
نكتبو نكتبو معايا لو ريجيم بيريوديك لو ريجيم périodique est obtenu si R total donc في الآخر غنزيد R total si R total est égal à 0 donc R total est égal 0 donc si R total est égal à 0 c'est-à-dire يعني أن grand R est égal à 0 et petit r est égal à 0 dans ce cas أنا نكمل هنا dans ce cas les oscillations se font d'une manière périodique et sinusoïdale. Donc la courbe غيخرج لنا périodique ou sinusoïdale بحال لي زون d'une manière périodique et sinusoïdale. Périodique et sinusoïdale de périodes propres. Donc on a deux périodes propres T0 de période propre T0 de période propre T0 dans ce cas les oscillations sont non amorties حيت l'amplitude ما تينقص donc الا كانت amortie تتكون بحال هكا يعني l'amplitude diminue avec le temps sont non amorties. نمشي لا دوزيام نفس الشيء نكتب هنا غنكتبو نكتب هنا دونك في هذه الحاله عندنا ريجيمات بسودو بيريوديك لو ريجيم pseudo périodique est obtenu si R total est obtenu si R total prend des petites valeurs ou des valeurs petites des petites valeurs dans ce cas les oscillations se font d'une manière pseudo-périodique
périodique. De pseudo-période T. De pseudo-période T. Dans ce cas, les oscillations, sont amorties. Donc, le quatrième cas, troisième cas. Donc, on a le régime périodique. Donc, le régime apériodique. Donc, le régime apériodique. Donc, apériodique. Donc, le régime apériodique. Si R total prend des valeurs grandes. Donc, le décharge ou la décharge de la condensateur, le décharge de condensateur se fait sans aucune oscillation. Je vais dire ça, oscillation. Sans aucune donc elle dit A. Sans aucune oscillation. Dans ce cas, les oscillations sont amorties rapidement. Les oscillations sont amorties rapidement. On va la page suivante. Donc, on a LC. Donc, si les oscillations non amorties, donc on a RLC. RLC si l'oscillation est amortie. On va la partie 2. Donc, on considère la figure 2. Donc, la figure 2, ouais, comment varie l'amplitude de la tension UC? Est-ce que, donc UC, comment varie? UC diminue avec le temps. Donc UC, il diminue avec le temps. L'amplitude diminue avec le temps. Donc, نكتبو هنا. Donc, هادشي اللي غنكتب هنا غتكتبو نتوما هنا. Donc, غتكتبو معايا l'amplitude diminue avec le temps. علاش؟ حيت درنا la résistance à cause de la résistance. Donc une fois تكون عندنا résistance R grande R ou la petite R ou la 2 تيكون عندنا l'oscillation amortie. Donc عندنا l'amplitude diminue à cause de la résistance. Résistance نقصد بلي 2 ولا وحده بعد على الاقل وحده.
à cause de la résistance, à cause de la résistance, la tension UC, donc résistance أقصد بها au moins 1. donc résistance غندير R total باش إذا R total راه فيها لي 2. la tension UC, la tension UC est oscillante, يعني تيبقى يطلع يهود oscillante de façon de façon n'est pas périodique, de façon إذا la fonction هذه راه ماشي périodique أو sinusoïdale, donc pseudo périodique de façon n'est pas périodique, n'est pas périodique. Donc من بعد déterminer graphiquement le pseudo-période. pseudo-période هو هذا. إذا t عندنا 3 millisecondes. إذا t نكتبو هنا t est égal 3 millisecondes. On augmente la résistance R total. Donc نزيدو في R total حتى غتولي تقريبا 14. لا pardon. On augmente la résistance R total. غنحيدو هذا pour quelques ohms. donc في الاول كان عندنا 2 ومن بعد غتولي عندنا 7. donc 7 غنحصلو على هذا الشكل. donc هذا لاحظوا لامبليتيود في 3 ولا عندي تقريبا 1.5 وهنا في لامبليتيود في 3 تقريبا 3.5. اذا une fois on augmente la résistance, l'amplitude diminue. إذا عندها تأثير على l'amplitude. أما البسودو بيريود راه بقى هو لاحظوا تي هنا عندي 3 وتا هنا عندي 3. إذا قد إذا لا ريزيستونس ما عندهاش l'influence sur la pseudo période T. Déterminer graphiquement la pseudo période T. donc T في هذه الحالة عندي 3 millisecondes. Quelle est l'influence de la résistance R sur l'amplitude de l'oscillation? Donc نكتبو plus la résistance, donc هنا نجاوب هنا plus la résistance augmente plus l'amplitude diminue. Plus l'amplitude diminue. Ça fait donc هذه راه I. plus l'amplitude diminue. donc نكملوا. Donc, quelle est l'influence de la résistance sur la valeur la pseudo-période? Donc, plus la résistance augmente, le pseudo-période ne dépend pas de la résistance. Donc, la pseudo-période T, la pseudo-période T ne dépend pas la variation de la résistance. La variation de la résistance. Donc غنمشي للكونكليزيون. دونك كونكليزيون غنكتبو هنا.
La décharge d'un condensateur, la décharge d'un condensateur dans le circuit RLC, dans un circuit RLC, dans un circuit RLC en série. Donc en série عرفنا شنو هي en série في RLC في RC pardon en série donne des oscillations donne des oscillations donne des oscillations libres et amorties libre et amorti on dit donc virgule on dit on dit que le circuit RLC on dit que le circuit RLC constitué un oscillateur électrique libre, un oscillateur électrique libre et amorti. دونك عرفنا شنو هي amorti. اذا ان فوا عندي R راه l'oscillation تتكون amorti. Donc غنمشيو présenter la maille qui passe le courant si on met le commutateur dans la position 2. Donc كيما شفنا قبل ان الا درناه في 2 دونك عندنا L و R صغيره petite r و la résistance variable au C. donc هذا السيركوي فاش غنديرو في 2 هو اللي خدام غنكتبو غنرسموه هنا. اذا هنا غندير بوزيسيون 2 بعدا عندنا هنا L وعندها R ديالها عندنا la résistance variable وعندنا دونك هنا grand R وعندنا C. دونك هنا عندنا هي هادي دونك يو سي هي هادي دونك اللي غتكون هنا هي هادي اللي هنا دونك هذا يو ار وهذا يو ال. و كومون برونشي لوسيلوسكوب بور فوار لوسيلاسيون. دونك هنا غنديرو لا ماس وهنا غندير لونطري y. دونك من بعد مونطري كو ليكواسيون دونك غنمونطري هذيك ليكواسيون. دونك هادشي اللي كتبت فوق راه غتكتبو في كونكليزيون. من بعد غنمونطريو دابخي لا لوا اش من لوا دابخي لا لوا d'activité des tensions. Donc d'après la loi d'activité des tensions عندنا UL plus UR plus UC est égal à 0. إذا UL حسب بما أن عندها R إذا L D ديال I sur D ديال T plus petit r plus grand R U plus UC est égal à 0. donc هاد I غنعوضها بC dérivé ديال UC. إذا L D ديال C D ديال UC sur D ديال T كلشي على D ديال T plus R plus R. donc R plus R factoriel و غتفاكتورا ب I. وهذيك I غنعوضها ب C
dérivé ديال UC sur DT plus UC est égal à 0. من بعد C غتخرج غتولي هي L C dérivé مع الديريفي غيولي ديريفي سكوند. إذا الديريفي سكوند ديال UC هاد دي تي اللي عندي هنا غتهود لتحت. إذا دي تي فاش غتهود لتحت غتولي دي تي فوا دي تي. إذا دي تي فوا دي تي هي دي تي أو كاري. الأو كاري غيكون هنا عندك ديرو هنا بلوس R plus RC dérivé ديال UC sur DT plus UC est égal à 0. Donc plus UC est égal à 0. من بعد هذا اللي فيه السكوند خاص يبقى بوحدو. اذا باش يبقى بوحدو اذا غنديفيزي كلشي على اش؟ على ال سي. غنديفيزي كلشي على ال سي. اذا فاش غنديفيزي كلشي على ال سي غتبقى ديريفي سكوند ديال يو سي سور دي تي au carré plus R plus R le 2 factoriel sur LC. donc LC هاد السي غتمشي مع هاد السي وغتبقى الديريفي ديال UC sur DT. اذا كلشي تنديفيزي على LC بلوس هذا غنديفيزي على LC وفاش غنديفيزيه غيعطيني هادشي. اذا L C UC est égal à 0. اذا هذه لي مونطري دابا تتسمى دونك هذه ماشي نعاود اذا هذه اللي حصلنا عليها هي هذه. دونك بالنسبه لهذا الشيء اذا من هنا هذا الشيء كامل غيتكتب هنايا. اذا فاش غيتكتب هنايا وغيتكتب هنايا والفورميل الاخرى غتقصوا ديروا هنا. دونك بالنسبه للريسبونسابل على لامورتيسمون قلنا هو ار. اذا هاد الغروندور اللي عندي هنا اذا هاد الغروندور ها هو. دونك هذا هو المسؤول على لامورتيسمون. صافي دونك نكملو. دونك هنا غتكتبوا دونك بالنسبه قلنا هاد الكروندور هو الريسبونسابل على لامورتيسمون. دونك نكتبوا هنايا اي لا غروندور كي اكسبريمي qui exprimait le phénomène d'amortissement. من بعد عندنا هذا دونك غنمونطريو هاد ليكواسيون. دونك ليكواسيون الاولى بعدا غنكتبو مع ليكواسيون ديفيرونسيال كي فيريفي. دونك ليكواسيون اللي حصلنا عليها هاد ليكواسيون دونك هاد ليكواسيون تنسميوها ليكواسيون ديفيرونسيال كي فيريفي بار يو سي. دونك نكتبها هنا ايكواسيون ديفيرونسيال qui vérifie par UC. par la tension UC. من بعد غنمونطريو هذه. دونك هذه تقريبا بحال الاخرى. دونك غتكتبوه هنايا وهنا. دونك انا نكتب هنا d'après اش la loi d'activité d'après la loi دونك عندنا UL plus UR بحال قبيله plus UC
est égal à 0. هذا غنعوضو ب L DI sur DT plus RI والأخرى RI plus R grande RI plus donc هذه غتولي Q sur C est égal 0. donc I غنعوضها ب DQ sur DT هي L D ديال DQ DT sur DT plus R factoriel de I وهذاك I غنعوضو ب DQ sur DT plus Q sur C est égal à 0. donc قلنا من بعد هي L D au carré ديال Q sur DT au carré وهاد الأو كاري يكون هنا plus R D ديال Q sur D ديال T plus Q sur C est égal à 0. وقلنا هذاك اللي ما فيهش ديريفي اللي فيه ديريفي سكوند خاص يبقى بوحدو اذا هي دي او كاري كيو غنقسم كلشي على ال دي تي او كاري بلس ار سور ال دونك هذيك ال حيت كلشي غنديفيزي باغ ال دي ديال كيو سور دي ديال تي بلس كيو سور سي غنكتبها بحال هكا 1 سور ال سي est égal à 0. donc هاد ليكواسيون donc cette équation on va équation différentielle qui vérifie par H par Q. donc cette équation différentielle vérifie par la charge Q. غنوقف هنا والحصة الجاية غنكمل